امشي امشي، مازال عندنا الوقت، هيا. خلاص سيرين، انتم تشكيو بيا، انتم سيرين. يا سيدي من يسكت حسك وحدك ان شاء الله. قول له بحليطه، قول له جايبه ضيفه مهمة ما كان له يبهدلني. اسكت. راح نزهقنا، ما نزيد لكم 4 دقائق ولا 5. حتى القلمية وناس الزهو، امس الخير اعزائي المشاهدين وصحة فطوركم. اليوم راح نجيب لكم واحدة الضيفة عزيزة لينا بزاف اللي هي نجمة النجوم الشيخة الزهوانية. عيطي بعشرك النعم راغسنا حضا راغسنا حضا، مرحبا في شوية في شوية، انا وخرا ويا عمار وخرا ويا عمار. مرحبا مرحبا مرحبا. الزور في الله وصحة يميت يمسي على غور وندقع هكا يخرج من ونتقرز، عطيكم الصحة. مرحبا بيك، بصح الله مثلا يسلمك. مثلا دايرتك في ال programme باش نعرضك معايا، بصح ماشي اليوم. ماشي ساقية. لا. إيه، ماشي ساقية. النظام. أسني. معليش معليش، هذا روح. لا معليش. ضحك معاك برك مسا، ماشي دركاتي، ماشي دركاتي. ماشي ساقية. ماشي ساقية. هذا روح. هذا روح، إيه. لا الودي. هيا خلاص مالا بدون اطاله نستقبلوا معايا بحفاوه بحفاوه الشيخه الزهوانيه. يا لا يا تركيا وانا سمعت البندير، لا صاح على ذرية وتعاونيني بالخير. يا لا يا تركيا وانا سمعت البندير، لا صاح على ذرية وتعاونيني بالخير. ضليت من ساس لساس ولقيت حوش الجيران، ولقيت صادر عساس خرافة تركية. يا لا لا يا تركيا وانا سمعت البندير، لا صاح على ذرية وتعاونيني بالخير. هاكي 20، هاكي 20,000 شرف نبرع عليها، هاكي 20 اكثر مين. مرحبا بيك الشيخه الزهوانيه، عندك بزاف ما جيتيش عندنا للسطح. ها وانتم ما تلغوش الهند القديم، تجيبوا غير الجديد. الا انا شوالا كان عندي شوية مشاكل. ياه. واه. بحليطو يظهر لي هذوك اللي نظموا في الحفلات ما همش يعرضوها. لا لا حبيبتي، الحمد لله يا ربي، احنا رانا نخدموا الحمد لله، الله يكثر خير ربي. شوالا كان عندي شوية مشاكل في الحمام، لقيت هذيك اللي تخدم لي كياسه، لقيتها تخون لي في القرع تاع الليمونه. طيابه. واه، واه. حقا صح، عندها حمام. صح. شيخه الزهوانيه، نزيد نسالك سؤال. تفضلي. كاش ما عندك جديد ولا هاد المغنيات الجدد يعني غطاو عليك؟ لا لا شوالي غطوا عليا، كاينه الزهوانيه هذا كاينه يجيو قش بخته. واه. هيا بركاي بركاينا من الهضرة، خليها تغني لنا شوي. هات لي 20,000، سلفوا لي 20,000، خلوني نبرع. هيا هيا هيا، توحشنا غناياك، زيدي زهينا بوحده. هيا هيا هيا. يا لا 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 يا حي السولة السولة. لا لا لا. بردتي قلبك. فرحة قاسي السولة، يعطيكم الصحة بتاعها. خلاص بصح ماشي اليوم. مش الساقية. ماشي. الساقية. هذا روح هاي. ان شاء الله. هذا روح معليش. لا ماشي ساقي، ماشي ساقي. هذا روح. الله يسهل. لا الولد يكون. هيا زهواني، هيا هيا. هيا هيا زهواني هيا. يا دلالي شاب راسه، يا دلالي شاب راسه، يا دلالي شاب راسه، قبل اللحية لا تنور، قبل اللحية لا تنور، وريني وين راك ترقد، وريني وين راك ترقد، وريني وين راك ترقد، قبل ما تجي حديك، قبل ما تجي حديك. حميد. حليمة. واه حبيبي، كما كي طالبها. راك غاية؟ عباك بغيت توحشتك حليمة؟ واه انا ثاني تتعرفان هاد قديم مارساي وكاع؟ ومن كنا في مارساي. واه واه. والله انا توحشتك حليمة. حبيبي حبيبي قول لي. تقاشير والو. حليمة على بالك راعي عرقو. وتحسين مع حسن. C'est mon look. و c'est ton look. ماكش تجي مارسي، ماكش تجي مارسي. لا، راني في المروك، راني في المروك. تعقلي مامي كشفناها في ال restaurant باش خلص. واو. حميد حميد. واو. حميد، اسمح لي يا زهواني، اسمح، تحبوا تقصروا ما نخلوكم روحوا. ما توحشت صافي فواني فهم ديك النهار. الله يسلمك حامد. تفضل تفضل حميد. الله يحفظكم، الله يحفظكم. تفضل خويا. هذاك ابني عجبتيني. لا بدنا. اه pardon pardon، c'est la nostalgie. واه واه. حميد. وقتي. الصوت تاعك يعتبر من احلى الاصوات اللي غنات الراي، علاش ما يعيطولكش تغني؟ واختي نحكي لك mon secret، انا ذبايلي انا فرنسا درتها بيا، ذبايلي انا وحش الروقه زاد عليا، سكرت ما قالوني صلتي نايف oui. صفقوا عليه، صفقوا عليه. حليمة اختي، حليمة اختي، حليمة. حدا خلي مسكين راه مغبون، باين بيت وحش الغنى مسكين. اي بصح ما جاوبني، جاوبني على سؤالي. oui قاع بني حليمة جيني صامطه ربي ربي. اي. يا نهار صبري نامينا اوهوي اوهوي. طيب. اوهوي. حامد، ها يا حامد، راك صغير، راك عرعور. على بالك حليمة اختي كبيرة ندير عليها. اقعد. صحيت حميد كي جيتنا، صحيتي زهوانية، انا نعطيكم موعد غدوه ان شاء الله نقول لكم صح سحوركم وربي يطلق سراح البلاد من شر هذا العباد. حميد، زهوانية، ضربونا بديو تاع بكري، ضربونا. عايز برشرقي النعم مرحبا في شوية شوية هذا الوكرة ويا عمار وكرة ويا عمار مرحبا في شوية شوية هذا الوكرة ويا عمار. انا في الاول عطاكم الصحة يضعف مساقية. حليمة، tu te rappelles ما صادت معنا les festivals وكاع؟ فنانة كبيره، فنانة كبيره. راك صحة يما. فنانة كبيرة وتسهل تصفيقة. اعطيني فبيله، تعالي اعطيني فبيله نبرح بها، هيا زهوانيه هيا. هيا اسكت علينا، اسكت. هيا زهوانية حميد، هيا. حبيبي في خاطرك الارجو، هيا حميد هيا. تفضل، تفضل. قول قول. انا وياك، انا وياك نسهروا اليوم. انا وياك، انا وياك نخرجوا اليوم. انا وياك، انا وياك نلعبوا اليوم. انا وياك، انا وياك نضحكوا اليوم. يا درنا rendez-vous في l'avenue تشوفوا. انا وياك، انا وياك نسهروا اليوم. انا.